السلام عليكم ورحمة الله، كيف الحال؟ اليوم معنا شرح سريع سريع كيف تسوي حساب أبل للمطورين بشكل مجاني. أول شيء الصفحات اللي بنحتاجها هي صفحة أبل طبعا للمطورين، و CD Unpacker، طبعا أكيد صفحة جيميل عشان نسوي إيميل. أول شيء بنسوي create email. حسوي أنا إيميل عشوائي، يعني أنت حاول تسوي مثلا إيميل إذا عادي تستعمله دايما، سوي أي شيء يعني بحيث أن بس نسجل حساب أبل للمطورين. بتحط ال email، password، طبعا تعبئة البنايات، بتعبي البيانات كيفك انت. ترى عاد عيد ميلادي، اذا حد يحب يعمل لي هدية ولا شيء مفاجأة. والاتفاقية طبعا ما حدا بيقراها، عادي، انا هذا البرنامج عندي حيطلع كثير فعادي. okay، الحين بنروح على صفحة ابل للمطورين، بنسوي حساب جديد، create Apple ID. بنحط الايميل اللي سويناه من شوي. بنحط ال password، طبعا عادي يكون نفس ال password اللي حطيته للايميل او password ثاني، عادي ما يأثر. حط الاسم الاول، الاسم الثاني، تاريخ الميلاد، اليوم، الشهر، اليوم، السنة. بعدين تختار ثلاث أسئلة سرية، أنا بحطهم random عشوائي يعني بحيث إنه عادي أنا هذا حأستعمله بس مرة واحدة. طبعا الحساب المجاني تقدر تستعمله، البرنامج حينزل عندك لمدة 7 أيام، بعدين بيفصل، ترجع بتساوي إيميل تاني. شو ها؟ كيف الواحد هي بده يشوفها يعني؟ بعد ما يفصل بعد 7 أيام يعني بترجع بتساوي إيميل تاني بنفس الخطوات هي، وبترجع بتنزل البرنامج مرة ثانية. الحين بعد ما سوينا بيبعث لنا كود على الجيميل، نروح على الجيميل، نشوف اجانا ايميل، ننسخ هذا الكود، نرجع على صفحة ابل نلصقه. الحين بننزل CD Unpacker. طبعا هاي هون بتلاقي كل اللينكات للماك، للويندوز، لللينكس. يعني انا عندي ويندوز حاليا فبنزله، انا منزله سابقا فما حارجع انزله مرة ثانية، هو صغير يعني مش حجمه كبير. هاي المجلد هون نسوي له extract، نفتحه. هاي ال CD Unpacker. طبعا تتأكد موبايلك موصول. شنو هيك عادي كنسلها. طبعا بما انه موبايلي موصول خليني بس افتح ال live desktop. دقيقة خليني اوصل الموبايل، sorry. هاي مثل ما شايفين هاي البرامج اللي عندي انا. هذا الملف اللي هو بدي انسخه بشيله بزته بس بال CD Unpacker. الحين بكتب الايميل اللي سويناه من شوي. وال password مثل ما شايفين يعني لسه ما نزل. تطلع لك هي الرسالة بتكبس لها okay. بعتذر على الازعاج اللي صاير عندي بس ولكن عم صور بسرعة فعادي. احتمال هي مثلا اسوي سلسلة برامج ابل، كيف تنزل برامج، كيف تشتغل. الحين بس استنى شوي لبين ما ينزل البرنامج عندك على الموبايل. قال لك complete، طلع لك هاي البرنامج. بنحاول نفتحه للبرنامج الحين من على الموبايل، شو بيطلع لنا؟ بيطلع لنا انه untrusted developer. كيف بنحلها لهي؟ عادي بكل بساطة بنروح على الاعدادات، عام او جنرال، تنزل لتحت profile، بتشوف ايميلك، تحط له trust trust. خلاص الحين شغال مثل الليرة مثل الدولار. هاي بتجرب تفتحها كله شغال تمام. بحاول هاي السلسلة اخليها مثلا سلسلة لمطورين ابل، بحيث انه اذا حابب تتعلم كيف تطور برامج لابل، او مش يعني انه تطور برامج، كيف تنزل برامج على موبايل ابل من شهادتك، تسوي شهادة او شيء. طبعا عادي هاي اللعبة مهكرة، بحطها ان شاء الله بالموقع الجديد. الموقع الجديد ان شاء الله قريبا بخلص، قريبا ان شاء الله. وطبعا ما تنسى like share subscribe.